Alors دابا ان شاء الله نمشيو ندرسوا l'asymptote vertical. Alors هاد l'asymptote vertical قلنا كيكون parallèle à l'axe des ordonnées. Donc نعطيكم واحد l'exemple. Donc par exemple نرسمو هنايا واحد الرباع. دونك هنايا او، هنايا عندنا اي، هنايا par exemple عندنا جي. alors هاد لي زاسامبتوت فيرتيكال كيكونوا على هاد الشكل، دونك يكونوا عموديين على لاكس دي زابسيس، دونك يكونوا باراليل افيك لاكس دي زوردوني، العكس ديال لي زاسامبتوت اوريزونتال. لي زاسامبتوت اوريزونتال كيكونوا باراليل à l'axe des abscisses. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. alors par exemple هاد الضوات هذا اللي رسمنا دابا، دونك مثلا اذا دينا هنا عندنا 2. alors شنو غتكون ليكواسيون ديال هاد الضوات هذه؟ غتكون x égale à 2. علاش؟ حيت كيمر من هاد البوين اللي لابسيس ديالها ايغال ا 2، دونك ليكواسيون ديالو غتكون هاد الضوات غتكون هي x égale à 2. alors هادو هما لي زاسامبتوت فيرتيكال. دونك نعطيكم اكزامبل ديال واحد لا فونكسيون. باغ اكزومبل لا كورب ديالها يكون على هذا الشكل. مثلا تكون لا فونكسيون جا من هنايا، دونك ماشيه وكتقرب من هاد لا ضغط بلا ما تنطبق معاه، دونك بلا ما تلاقى معاه. دونك في هاد الحاله كنقولوا بان هاد لا ضغط لي ليكواسيون ديالو x égale à 2 هو اون اسامبتوت فيرتيكال من هاد لا كورب هذا. اولا باغ اكزومبل نعطيكم مثال اخر. مثلا غتكون لا فونكسيون بحال هيدا. الوغ كنقولوا بان ميم شوز هنايا، بان هاد لا كورب ديال هاد لا فونكسيون il admet une asymptote verticale اللي ليكواسيون ديالو هي x égale à 2. علاش اسامبتوت؟ حيت هاد لا فونكسيون ولا هاد لا كورب ماشي كيقرب من هاد لا ضغط هذا. باغ اكزومبل تقدر تكون في هاد لا بارتي نيجاتيف بحال هيدا مثلا. دونك ميم شوز هنايا غيكون هاد لا كورب il admet une asymptote verticale l'équation ديالو x égale à 2. يقدر يكون باغ اكزومبل من هاد الجهه هادي، مثلا يقدر يكون بحال هيدا مثلا. ميم شوز هنايا هاد لا كورب هذا il admet une asymptote verticale l'équation ديالو x égale à 2. علاش كيتسمى قلت لكم اسامبتوت؟ حيت لا كورب كيكون ماشي وكيقرب من هاد لا ضغط هادي. دونك شنو الفرق بين اسامبتوت فيرتيكال اي اسامبتوت اوريزونتال؟ الوغ بالنسبه لاسامبتوت اوريزونتال كما كنا شفنا، دونك كنحسبوا لا ليميت في بلس لانفيني اولا في موان لانفيني كيعطينا عدد. دابا العكس بالنسبه لاسامبتوت فيرتيكال غيكون هنايا العكس. دونك كنحسبوا اذا حسبنا لا ليميت ديال لا فونكسيون في واحد لو نومبر، يعني كون x tend vers un nombre، دونك اما ا droite او اما ا gauche او لا ا droite، دونك يعطينا بلس لانفيني او موان لانفيني اتسيتيرا. دونك باغ اكزومبل هنايا سي لا ليميت ديال اف اكس كون x tend vers a موان، يعني ا gauche ديال هاد النومبر ا جبرنا موان لانفيني، اولا لا ليميت ديال لا فونكسيون اف اكس كون x tend vers a موان، يعني ا gauche جبرنا بلس لانفيني، اولا ا droite ديال ا جبرنا بلس لانفيني، و بي ا droite ديال ا جبرنا موان لانفيني، يعني العكس ديال الاسامبتوت اوريزونتال. يعني كنحسبوا دابا لا ليميت كون x tend vers un nombre soit à droite ou bien à gauche كتعطينا اما موان لانفيني اولا بلس لانفيني. الوغ في هاد الحاله شنو كنقولوا؟ الوغ اون دي كو لا droite d'équation x égale à a est une asymptote verticale à la courbe c. دونك اون فوا تحسبوا لا ليميت ديال لا فونكسيون فواحد لو نومبر سوا ا droite او بيان ا غوش وكتجبروا اما مول لانفيني اولا بلس لانفيني، الوغ لانتربريتاسيون جيومتريك ديالها هي هذه. دونك كنقول بان لا droite لي ليكواسيون ديالو x ايغال هذا x ايغال ا هنايا هو اسامبتوت فيرتيكال ا لا كورب سي. دونك نعطيكم واحد ليكزامبل هنايا. دونك باغ اكزومبل عندنا هاد لا فونكسيون اف اللي défini par 4 sur x moins 1 tout au carré. Alors إذا مشينا حسبنا لا ليميت ديال هاد لا فونكسيون في لو بوين 1، تقد هنايا
عملت هنايا ان كامل. علاش؟ حيت فحال ادغوات فحال اغوش كتعطينا ميم ريزولطا. هنايا كتعطينا بلس لانفيني. اذا حسبتو لا ليميت ديال اف اكس في 1 موان كتجبرو بلس لانفيني، حسبتوها في 1 بلس كتجبرو بلس لانفيني. ميم شوز. علاش؟ حيت في الاخر هنايا كيبقى لنا هنايا الزيرو او كاري. دونك سوا يكون عندنا زيرو موان او كاري كيرجع زيرو بلس، دونك 4 sur 0 بلس كتعطيني بلس لانفيني. واذا كان عندنا 0 بلس الوغ 0 بلس او كاري كيبقى 0 بلس، الوغ 4 sur 0 بلس كتعطينا بلس لانفيني. يعني فحال في اغوش او لا ادغوات ديال 1 كتعطينا ميم ريزولطا، كتعطينا بلس لانفيني. حيت شوفوا هنا اذا عوضنا هنا بال1 دونك 1 موان 1 كتعطينا 0 او كاري. دونك 4 sur 0 او كاري يعني دائما كيرجع هذا 0 بلس، سوا يكون 0 موان اولا 0 بلس، راه الكاري ديالو كيرجعو 0 بلس، دونك يعطينا بلس لانفيني. Alors l'interprétation هنايا غتكون لا droite d'équation x égale 1 حيت هنايا عندنا 1 هنايا كيساوي 1. alors كنقولوا لا droite d'équation x égale 1 est une asymptote verticale à CF. بالنسبه لا ريبريزونطاسيون غرافيك هي هذه. alors la droite l'équation ديالو x égale 1 دونك نزيد هنايا ما كتبتهاش دونك x égale 1. علاش؟ حيت هاد لا droite elle passe par هاد لو بوين لي لابسيس ديالها هو 1. الوغ قلنا هنايا هذا راه اسامبتوت فيرتيكال، يعني ان هاد لا فونكسيون ماشيه وكتقرب لهاد لا دغوات هنايا اغوش اي ادغوات ديال هاد 1. حيت قلنا فحال اغوش فحال ادغوات دونك كيعطيونا بلس لانفيني. الوغ دونك حسبنا لا ليميت في ال1 عطاتنا بلس لانفيني، دونك يعني بحال ليماج ديال 1 كتعطينا بلس لانفيني يعني فوقي مره، دونك ا droite اي ا gauche. دونك غيكون هذا هو اسامبتوت لهاد لا كورب هنا في هاد الحاله.